L'équipe رانا اول مرة نجو مكان جديد في دبي، هو ال palais تاع محمد راشد آل مكتوم. المكتوم. Palais داروه جديد هذا هنايا، داروا منطقة تاع وين تقدر تروح تفيزيتي. حنا و l'équipe تاعنا كما راكم شايفين، l'équipe كامل راهي هنايا باش نصوروا معايا الحاج. En plus نبريزونتي لكم جاسمين Tourisme toujours و l'équipe راهي جاية. باي بينو يا جماعة، هيا ليك مصطفى. راني يجي.